السلام عليكم. معكم طه المسعودي، كونسي كوميرسيال ديال لا ميزون سكودا سالي. اليوم جينا باش نبريزونتي واحد لو برودوي اللي هو لا نوفيل جينيراسيون ديال l'Octavia, la quatrième génération, la Octavia 8. Mais avant, on va voir bien sûr la localisation du showroom ديال cela. Donc هنايا راه جينا في لا روute ديال كينيترا entre 5 et 10 minutes على كارفور سالي. وجوست هنايا عندنا بولي بريكوما. هيا قريبه لينا هنايا. دونك طريق قنيطره كارفور حدا بريكوما. وهو الشوروم ديالنا. عندنا لي موديل هنايا à l'extérieur ou à l'intérieur bien sûr. La Skoda Kamiq bien sûr. Par la suite on va bien sûr refaire le show ديالها. دونك ها هي لا نوفيل اوكتافيا كما كتشوفوا bien sûr راه تبدلت بزاف ديال الحوايج. وكما كنعرفوا على لوكتافيا bien sûr c'est une voiture qui est rassurante et fiable. هاد لا نوفيل هادي بقات في نفس la ligne ou bien sûr ils ont rajouté des points bien sûr qui sont bien sûr des points forts. On va faire un petit tour à la voiture et on va commencer par la face ديال l'avant كما كتشوفوا عندنا une calandre qui est plus grande et عندنا بالنسبه les optiques ولاو عندنا un bloc qui est unique وهذا اللي عطى واحد un regard ديال la voiture اللي chic et bien sûr élégant. et نديروا واحد لو تور هنايا على الطوموبيل. هاد لا فينيسيون هادي هي سي لونطري دو غام ديال لا فواتور. سي لا فينيسيون اليغونس اللي فيها دي جونت 16 بوس. من بعد غادي نوريوكم لي دوطر فينيسيون بيان سور لا سيمين بروشين ان شاء الله. بالنسبه لا فاس بالنسبه لا فاس ديال لاغيير ما بقاش عندنا هنايا لو لوغو ديال سكودا ولات عندنا لو نون ديالها. وبدلنا حتى لي زوبتيك ديال لي فو ديال لاغيير بيان سور كي سون دي فو ليد ديال اللور وحتى ديال القدام. وهذا عطى واحد حتى هي اون جو كي بيان سور زوينه بزاف. ندخلوا دابا نشوفوا لابيتاكل ديال الداخل. عندنا هنايا عندنا les sièges qui sont bien sûr en tissu et bien sûr ils sont confortables. On peut bien sûr régler en hauteur aussi comme ça bien sûr pour plus de confort. عندنا لا كودوار حتى هي راه تنقدروا نزيدوها لقدام باش نسوقوا حنايا مرتاحين. واللي فيها هنايا ان ارونجمون اللي نقدروا نديروا فيه دي بتي تروك. ان بليس دو سا عندنا هنايا لي بورت ديال الكوبلي. عندنا جوج نقدروا نسدوهم. عندنا لو فران ا مان كي الكتريك اوتو هولد. عندنا هنايا لو لوفيي دو فيتاس en cuir. Juste devant عندنا هنايا le bien sûr le chargement en induction sans fil ديال التليفون ديالنا. ou deux ports USB type C اللي تنقدروا نستعملوهم يا اما pour charger le téléphone ديالنا او لا pour connecter هنايا le téléphone le smart link باش يطلع لنا les applications ديالنا هنايا comme ça bien sûr pour ما نبقاوش شادين التليفون ديالنا وكلشي عندنا في l'écran. عندنا هنايا l'écran de 8,25 pouces bien sûr فيه كاع داكشي اللي كنحتاجو كما شرحت لكم le smart link كي بيان سور. هاد لوبسيون هادي اللي ما كانتش في لونطري دو غام ديال هاد لا فواتور. دابا كاينه من لونطري دو غام. عندنا هنايا هاد لي توش هادو اللي جاو في واحد لو بوزيسيونمون اللي زوين بزاف. وبالنسبه لهاد لا بواط هادي كي مانيوال راه قريبين لينا هنايا يعني نقدروا نتحكموا فيهم بلا ما نحركوا يدينا بزاف. هنايا عندنا اون كليم اوتوماتيك بيزون. une fois on clique dessus تنتحكموا فيها في هاد l'écran هذا. بالنسبه لو فولون il est en cuir كما كتشوفوا. وهذا لو فولون جديد ديال سكودا. فيه هنايا لي كوموند كرومي وهنا الكرومي اللي داير به les commandes bien sûr pour le volume et bien sûr changer les stations de radio, changer de la musique. عندنا les feux automatiques mais cette fois-ci avec des boutons. عندنا le détecteur de pluie ديال الشتا. عندنا هنايا بالنسبه هاد لي فو كي سون اليد. وهاد هنايا كاينه لا نوفوتي ديال هاد لا فواتور اللي هما كي سون دي فو تاكتيل. بالنسبه لي فيتر بيان سور سون دي فيتر الكتريك. طبعا لي ريتروفيزور هنايا شوفون
avec un réglage électrique. وكما هنايا كنلاحظوا هاد لا ديكوراسيون هنايا ديال الباب اللي كتعطي واحد لو لوك على فوا سبورتيف et à la fois classe. Et sans oublier bien sûr le régulateur et le limiteur ديال la vitesse ديالنا. Et باش ما ننساش ها هي لا كلي ديال لا فواتور كما كتشوفوا. لا تسمح لي، ها هي لا كلي ديالها، يمكن اللي زوينه بزاف. ودابا نشوفوا لابيتاكل بالنسبه للور. بالنسبه هنايا لي باساجي ديال اللور كما كتشوفوا حتى هما خلاو هنايا لو تيسو ديالنا بيان سور كي اون بون كاليتي. هنايا ان تي ارونجمون هنايا اون بليس دو سا واحد اون بتيت بوشيت بالنسبه للتليفون بورتابل في كو بيان سور اليوم كنا كتستعملوا التليفون ديالنا. هاد لا كليماتيزاسيون بيان سور واصله حتى للسياج ولي باساجي ديال اللور. عندنا هنايا بالنسبه للسياج بيبي سياج اونفون ايزوفيكس ديال سكودا. عندنا جوج ديال لي كوتي. وهاد لي سياج بيان سور كي سون راباتابل 1 sur 3. نقدروا لا عندنا شي حاجه طويله في الكوفر ديالنا اللي هو ديجا ان كوفر سوفيزون نقدروا نزيدوها. ها هو الكوفر ديالنا. هنايا كما كنعرفوا لا سكودا لو كوفر ديالها كان كبير بزاف. هادي بيان سور ils ont rajouté 10 litres de plus كما كتشوفوا بيان سور. كاين هنايا لو كوفر اللي نقدروا نديروا فيه بزاف ديال الباكاج ديالنا وغادي يشات لاسباس. عندنا هنايا اون فري رو دو سوكور اللي كبيره ماشي اون غاليت. عندنا هنايا ان تي ارونجمون هنا كما كان عندنا هنايا في لا دروات ديالنا. و هنايا بور لي ساك شوبينغ كوم سا باش ما يطيحوش لنا في الطريق ديالنا. اي بيان سور سون اوبليي لي رادار دو ريكول هاد لي كابتور هادو. وكما كنعرفوا على سكودا عندنا ان بتي تروك هنايا بالنسبه الا بغينا نجرو لو كوفر ديالنا بلا ما نقيسوا بلا ما نوثقوا بيدينا لو كوفر هنايا هكا. وباش ما ننساش عندنا هنايا دابا راه شتا عندنا ديال البارابلوي اللي هما كاينين في لي فينيسيون جدادين ديال لوكتافيا ولا ديال سكودا. اون فيغ ان بتي تور عاوتاني على لا فاتور هنايا حيت تبدل بزاف ديال الحوايج في هاد الطوموبيل هادي ولات بلو سبورتيف دونك à la fois sportif et à la fois classique. Un regard bien sûr agressif et bien sûr sans oublier la fiabilité de la voiture et la tenue de route et bien sûr le rapport qualité-prix. Donc غادي نوريكم دابا نعاودوا نذكركم لا لوكاليزاسيون ديال لو شوروم ديالنا. دونك حنايا راه جينا في طريق قنيطره دونك 5 10 مينوت على كارفور. دونك جوست عندنا واحد لاني اللي طويله غادي تجيبكم عندنا نيشان. هنايا كاينه بريكوما وهو لو شوروم ديالنا. دونك حنا راه خدامين ان شاء الله من 8:30 حتى 7 ديال العشيه دو 8h30 à 19h من الاثنين حتى الجمعه. وبالنسبه لو ساندي راه حنا كنخدموا من 9 حتى الاربعاء يعني دو 9h à 16h ان شاء الله. دونك كنتمنى ان تكونوا شفتوا معنا هاد لا فاتور. انا ما كرهتكمش تجيو عندنا تشوفوها دو بري كوم سا بيان سور غادي تبان لكم بيان سور لا نوفوتي اللي دارت هنايا بالسكودا. شكرا بزاف وكان معكم طارق المسعودي. ميرسي.